يقول الله ما ادري ايش يقول يا مازن. سمعني شي على ذوق. يقول شارقا شعري ولو انه يطول غروبه، لا تلوموني اذا شفتوه طال غيابه. في الموضوع ترى شارقا شعري ولو انه يطول غروبه، لا تلوموني اذا شفتوه طال غيابه. غيري بنسخ الشعر منكوسه ومسحوبه، يملي اوراقه وبوراقه يضيق كتابه، ومثلي يرد القلم عن فكرة مكتوبة ويكتب الفكرة في بيت حصري الكتابة. آخر مالك زود، آخر همومه يكفر ما دخل بجيوبه، وأول همومه يشرف داره وأقرابه، ما يقرب طاسته من ناقة محلوبة، ضرعها ما يروي الجمهور يا حلابه. والشعر أحيان يرسم دمعة مسكوبة فوق خد اللي إذا حس بوجع غنابه، وبعض أحيانه ترجع بسمة منهوبة من شفاه المتعب الباحث الجبرة مصابه. روح سلم لي على شعري وبدع اسلوبه، ذايق من حلو بسماته ومرة أتعابه، من سبب بنت تجي نوبه وتبعد نوبه، وصوبها يربط رسائلها بريول أسرابه، فتنة لا هي بضعفانه ولا دبدوبه، جسمها مثقل بثمرة خوخه وعنابه، وخصرها من دقته ما يلمس من ثوبه، لو يعاني فوقه وتحته بضيق ثيابه، وعينها لا من بغت شي تلفت صوبه، مثل ما لدت على قلبه وشرع بابه، وخدها يخجل خدود الورد، لا من روبه ينهدى للورد ويشمه ويتغذابه، وشفتيها من شراب تشربه مشروبه، لجل شربة ريق شفتها سعى بكوابه. تسحر الشاعر ويكتب صورته مقلوبه، لا تقولون أعذب بيوت الشعر كذابه، والله إني أعرف إن عيونها مغصوبة، يوم خاتمها يذكر صبعها السبابة، لين أشارت لا تقرب لي أنا مخطوبة، والتمحت بعينها نظرة حزن مرتابة، صادقين الحب في أجمل حياة أكذوبة، هكذا عشنا يلين الوقت سن أحرابه، وابتسامة من سنين الذاكرة مسلوبة، افترقنا فرقة البدوي لعز ركابه، وراح شعري يتبع أثرها وطال غروبه، وهذا أنا أكتب حضور غيابه وأسبابه، ويالله بتوبة إذا شعري بغاله توبة، رضوة لك وانت واهب غيره ووهب. يا سلام، سؤال على لسانك صاحب دنك.